بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب الدعوات يا حي يا قيوم، يا محمود يا معبود، يا بعيد يا قريب، يا محمود يا معبود، يا مجيب الدعوات يا سميع يا عليم، يا محمود يا معبود، يا جليل يا جميل، يا محمود يا معبود، يا وكيل يا كفيل، يا محمود يا معبود، يا مجيب الدعوات يا سلام يا مؤمن، يا محمود يا معبود، يا ملك يا قدوس، يا محمود يا معبود، يا عالم يا حاكم، يا محمود يا معبود، يا مجيب الدعوات يا فاضل يا باصل، يا محمود يا معبود، يا مهيمن يا عزيز، يا محمود يا معبود. الله والله ربي لا أشرك به شيئا، الله والله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، يشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا مجيب الدعوات يا حي يا قيوم، يا محمود يا معبود، يا بعيد يا قريب، يا محمود يا معبود، يا مجيب الدعوات يا سميع يا عليم، يا محمود يا معبود، يا جليل يا جميل، يا محمود يا معبود، يا وكيل يا كفيل، يا محمود يا معبود، يا مجيب الدعوات يا سلام يا مؤمن، يا محمود يا معبود، يا ملك يا قدوس، يا محمود يا معبود،
يا عالم يا حاكم يا محمود يا معبود يا مجيب الدعوات يا فاضل يا باصل يا محمود يا معبود يا مهيمن يا عزيز يا محمود يا معبود الله والله ربي لا أشرك به شيئا الله والله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا مجيب الدعوات يا حي يا قيوم يا محمود يا معبود يا بعيد يا قريب يا محمود يا معبود يا مجيب الدعوات يا سميع يا عليم يا محمود يا معبود يا جليل يا جميل يا محمود يا معبود يا وكيل يا كفيل يا محمود يا معبود يا مجيب الدعوات يا سلام يا مؤمن يا محمود يا معبود يا ملك يا قدوس يا محمود يا معبود يا عالم يا حاكم يا محمود يا معبود يا مجيب الدعوات يا فاضل يا باصل يا محمود يا معبود يا مهيمن يا عزيز يا محمود يا معبود الله والله ربي لا أشرك به شيئا الله والله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.